اهلا وسهلا بكم معايا الغزالة ديالي، نتمنى تكونوا بالف خير وصحة وعافيه ان شاء الله. هاد النهار جبت لكم الكاريفور، كاين Black Friday، صراحة عاملين ربا خاص مزيونين. هنايا مع الدخلة جبرت عاملين هاد freidoras de aire ناقصين فيهم 50% نتوما كتشوفوا، وفيهم شحال ليترو هادي فيها وقيله 7، حتى هادي فيها 7 ولا 8 ما كيبانليش هنا، ولكن انا شفتهم في الكتالوج اما 7 واما 8. نتوما كتشوفوا كاين gris كاين كحال، غير كيبقاو غير ب 59 اورو، كانوا كيعملوا 99 اورو. كاينه هاد بويط مزيونين انيقين، كيجيو هاد بويط هادو البنات غير 56 اورو. نتوما كتشوفوا هادو صغارين شوية ديك البويط، اما هادو بصراحة نداخل راه يهزوا جداده، يهزوا هيدو الا بغيتي تحمر فيه جداده تعملها فين داخل. كاينه عاوتاني هاد الشكل هذا هانتوما ناقص 64%، كانت 129 اورو جات 65 اورو. كاينه هاد جوكا 109 اورو، هادو مزيونين هادو اللي فيهم inox هانتوما كتشوفوا 79 اورو البنات. هادو فنين كيحمر، عرفتي هادو شحال كيهزوا؟ شوف شوفوا شحال كبيرة، راه تهز جوج دجاجات صغارين ناقصين فيها 60%، 79 اورو البنات. فنه اللي ما عندوش freidora de aire يشري هذا. نشوفوا هنايا شنو عاملين. عاملين planchas تما منقصين فيهم. المهم غادي نمشي غير للحاجات اللي منقصين فيهم. هذه حتى هي منقصين فيها البنات 89 الاورو. انا جيت على شي حاجة الصراحة هيدا في بالي، مشيت لانيشان جبرت واخا منقصين فيها شي حاجة قليله جاتني غالية الصراحة ما ديتهاش. هنا منقصين في هادو ديال الحسنات الرجال الماكينات 89 الاورو، كانت كانت 119 الاورو. هذا بنيت هو منقصين فيه، هاد المشطه هادي ناقص 20% حتى هي منقصين فيها. التلفازات غادي نوريكم دابا، التلفازات غادي نمشي نوريكم التلفازات منقصين فيهم بزاف. هنا عاملين مع الدخلة هذا كما كتشوفوا هاد الشوكولاتيز، الانواع الاشكال ديال الشوكولاتيز ديال كاريفور، الواحد كيشري باش كيذوق. كاينين حتى هادو، هاد الروبوس هادو ديال اللي كيشطبوا الارض، كانوا كيعملوا 349 اورو، رجعوا 229 الاورو البنات. منقصين في aspiradora حتى هي ناقصين فيها 70%، 149 الاورو. منقصين في batidora هذيك براون كانت كتعمل 79 الاورو، رجعت كتعمل 39 الاورو البنات. نوريكم chocolates ناقصين ساهما فيهم en todos los bombones، هانتوما كتشوفوا ناقص 20%. كلشي هادشي منقصين فيه اليوم الشوكولا. بلاتي نصور معكم عاد نرجع نشوف الاثمنه ديالهم باش ندي شي وحده. هنايا ماكينة ديال القهوة تا هما منقصين فيهم، كانت كتعمل هذيك البنات نقرب لكم، هذه كانت كتعمل 99 الاورو، رجعت كتعمل الثمن ديالها الفوقي 59 الاورو. نتمنى تكون شفتوا معايا البنات اللي منقصين فيهم بزاف هما freidora de aire. وهاد الماركة هذه مزيونه كوسري، هانتوما هذه كاينه فيها الرمادي وكاينه كحل وكاينه حتى ابيض، وهذيك inox اللي وريتكم حتى هي غزاله كبيرة. هنايا التلفازات هما منقصين فيهم 300، هذه ديال 300 الواط. المهم هاد الكبيرة هذه 599 رجعت منقصين بزاف الحاجات. هذه كانت كتعمل 699، نقصوا فيها 300 الاورو البنات. هذه سامسونج كلشي منقصين فيهم هادو البنات، هادو منقصين فيهم. هذيك منقصين فيها هذه 250 الاورو، smart TV 55 غير 250 الاورو كتعمل 500، نقصوا فيها النص. المهم ناقص 50% التلفازات البنات. هما هادو اللي منزلين في الوسط، كيكونوا منزلين هما هيدا في الوسط في الكرتونات. التليفونات، relojes inteligentes، الساعات، كلشي منقصين فيهم البنات. كاين الدنيا عامرة هنايا الصراحة. الدنيا عامرة بزاف هنا على التلفازات وداكشي. غادي نمشي حتى ليها. هانتوما مثلا ديك الريلوخ كانت كتعمل 99، رجعت كتعمل 85 الاورو. بزاف. المهم كلشي منقصين فيها البنات. نديكم ليها. المهم التلفازات هما اللي وريتكم راه فيناتي منقصين فيهم. هانتوما كتشوفوا البنات قشيعات فنين. كاين هذا كيمشي مع هذا وهذا الزلافه ديالو. المهم التفصيل هذا كيعمل 2.99 اورو، والزلافه كتعمل حتى هي 2.99 اورو. هاد الزليفات هادو كيعملوا 2 الاورو. هادو انا عندي التواصل ديالهم بصراحة، 2 الاورو الزلافه. المهم كاين هذا، انا عندي الطبيصلات بحال هادو كبارين، وكاين هاد الخضر هاد الزيتي هذا. كاين حتى الطبيصلات هادو مزيونين 4 الاورو. المهم كيكون عندك الضياف الحلوة. نشوف كاين حتى هاد المعلقات عجبوني، ناقص 20%، ولكن انا عندي ماشي عندهم هنا simple. هادو جاوني مشرطين عاملين ناقصين فيهم 20%، ما عرفتش الثمن ديالهم فينهم. 22 الاورو، 22 الاورو ناقص 20%. بلاتي ونرجع. كاينين هادو مزيونين البنات، فايده ملي كتنزل كلشي دورادو قريعات العصير ولا الماء ولا 5.99 اورو، حتى هي منقصه فيها ديك القريعه عجبتني. كاينين هادو معروفين. كيسان هادو 2 الاورو منقصين في هادو في معالق اللي وريتكم دابا في الذهبي ناقص 20%. وتا هادو. ونشوفوا هنايا هاد الطباصل هادو 4.99 اورو، باغي ينقصوا فيهم. انا عندي بحال هذا، عندي جوج وبغيت نزيد واحد جوج، ولكن ما عنديهمش دابا حتى ينقصوا فيهم. اللي كيسالي راس العام كيبقاو كينقصوا فيهم. المهم نعطيكم فكرة، على ما اظن يمكن 5 الاورو كيعملوا لهم ديك كوبات، 2.33 اورو الوحدة. كنزلوا ديك الديكورات ديال راس العام هنا عاوتاني حاطين المهم نجرات وجميلات، نتوما كتشوفوا هنا حاطين على حساب اللي بغى يشري ال regalos، يكون كيجي صابونه و gel douche وكريمه. 15 الاورو عاملين لهم ناقص 30% حتى هما اللي بغى يشري شي regalo. في الرواية حتى هما البنات منقصين 30%، اللي بغى يشري شي حاجة نتوما كتشوفوا ناقص 30%. صراحة شي regalo نخاه ولا مباه ولا هادو. المهم الروايح والكولونيات منقصين فيهم 30% البنات. هاي ريحه كاينه هنايا ناقصين فيها 30%، ومناقصين كلشي مناقصين فيه. هذا كان كيعمل 4، هذا البنات 3 في 2، كتدي 3 كتخلص غير 2. هادشي اللي هنايا كامل هادشي ديال السنان. المهم هنايا كاينين هادو ديال الماكياج، هاد ماليطا هادي مزيونه 25 الاورو كما كتشوفوا كيجي فيها ماكياج. كاينين هاد les trousses هادو اللي كيجي فيهم حتى هو subrayadores de ojos، وكيجي فيهم واقيلا العكار وشي حاجة. هادي هاد الباليطه هادي كتعمل 10.95 اورو. هادو حتى هما فيهم شي حاجة لداخل، هانتوما كتشوفوا تبارك الله شحال ال colores فيها، كاين كبيرة وكاينه صغيرة. ويلي عندك طيح 17 الاورو هادي البنات، ها الصغيرة ديالها. شوف ها ال colores اللي بغيتي كاينين تما. المهم بزاف كاين الشامبوانات عاوتاني عاملين 3 في 2، الشامبوانات والكريمات و gel douche وداكشي عاملين 3، كتدي 3 وكتخلص 2. المهم بلا ما نقول لكم عليهم كاملين، هما هاد الكريمات هادو ديال الوجه حتى هما 3 في 2، كتدي 3 وكتخلص غير 2. هادو لوريال ديال الوجه. المهم هادو ماركات مزيونين ومعروفين وكلشي كيستعملهم. هادي اولاي حتى هي منقصين فيها 3 في 2، هانتوما كتشوفوا كدي 3 وكتخلص 2. صافي يمكن هادشي اللي عاملين. حتى حتى صبايغ الشعر البنات، صبايغ الشعر 3 في 2، تدي ثلاثة مثلا، كان واحد ال couleur كيعجبك كتعملو دائما، تدي ثلاثة وتخرج جوج، ومن بعد غادي يبقاو لك من هنا حتى الصيف ولا ما كنتيش كتصبغ بزاف. كريمه، الصبيغات مزيونين هادو. كاين هاد الروايح هادو منقصين شي فيهم، ديك Aire de Séville وداك الشيء. كاين هاد الباليطات هادو منقصين شي فيهم، 4.99 اورو. صراحة رخيص 4.99 اورو. شوف ال coloris اللي فيها كيحمقوا. هانتوما هادي كتجي هايد. مزيونه. كاين هادي، هاد الصغيرة هادي غير 2 الاورو، 2.99 اورو. هادي حتى هي 2.99 اورو. ال maquillaje líquido 2 الاورو، رخاصين مرة، 3.50 اورو هادو. شحال هادي ما جيت نكاريفور الصراحة. المهم تما كاينين الشفرين، 2.85 اورو. Labios، pintalabios 2.50 اورو، 99 اورو. كاين البنات هاد العكوره مزيونين هادو، هاد العكوره واخا ميني مزيونين، 99 اورو، 2 الاورو. Mate، هادو mate، هادو كيجيو brillo، 2.50 اورو. هذا كبير، هذاك brillo. هاد الشيء كامل ديال pinta uñas 3.99 اورو، 3 في 2 عفوا. وهنايا البنات حتى كنقول صافي ما نصورلكمش، كنجبر شي حاجة كنقول لا والو غادي نشاركها مع صحاباتي وحباباتي. هنايا عاملين هاد ال partie هادي حاطين فيها كلشي 50%. هادي ناقص 50% هاد ال tostadora. كاينه هادي 14 الاورو حتى هي نقصوا منا 50%. هاد العصاره. كاين هادو البنات ما عرفتش فيها ثلاثة بياسات، فيها الصغيرة ومتوسطه وكبيره كيتجمعوا. كانت 29 الاورو، رجعوا لها 14.99 اورو. كاين هاد موديلات هادو جوج 7.99 اورو كيجيو جوج. كاين هادو ديال مادلين، عرفت الثمن ديالهم. كاينه ديك الساندويتشيره راه هي كتعمل 4.99 اورو. غادي نوريها لكم هنايا الحاجات اللي كاينين ناقص كاملين بيهم ناقص 50%. هاد accesorios ديال pastelera، وكاين هاد المقيلات هادو جوج ب18.99 اورو. بصراحة مزيونين ما بيهمش دقيقلين هادو. هادو البنات شوفوا الكريبو باغري، الحديد. هادو البنات ديال الحديد fundido، الحديد مذوب، ما عرفتش واش مزيانين، 10.99 اورو. المهم ديك المقيلات كيعملوا ديال باغرير كتجي غير وحده، وهادوك اخرين ثلاثة، جوج كيجيو 18.99 اورو، كل 19 الاورو. هنايا هاد جوج بياسات هادو مزيونين ديال الزاج، ها هما حتى هما منقصين فيهم جوج بياسات، ما عرفتش الثمن ديالهم فين هو. كاين هنايا هذه القهوة 14.99 اورو في نفس اللون، هما كيمشيو azul ومعالق 39.99 اورو، حتى هما منقصين فيهم 50%. صافي هادشي اللي كاين هنايا. وحاطين هنايا هادشي ديال الشميعات، فين كينزلوا الشميعات وداكشي، شي طبيصلات. المهم هادشي اللي كاين. انا هزيت numéro pescadería، هزيت النمرة باش نتسنى النوبة ديالي ومشيت كندور. ما هي لا كنشوف شي حاجة كنقول صافي ما نزيدش نصور، كنشوف شي حاجة عجبتني كنقول والله حتى نصورها نشاركها معاكم. المهم هنايا ما منقصين شي، داكشي اللي منقصين له كاين برا، يمكن كاين بحال هادو اورو. المهم هادشي كيكون دائما بلا ما نزيد نطول عليكم. نتمنى البنات الفيديو ديالي يعجبكم، نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله. والدخلت جديدة مرحبا بها والف مرحبا، غادي يعجبك الحال عندي، ودعموني ب les likes وال partage، علاش لا، باش تعون فائدة ان شاء الله. يلا بسلام عليكم، في امان الله، جمعه مباركة على الجميع.